ايه بقى قصة دراكولا وعلاقته بالسلطان محمد الفاتح؟ كان ابن احد امراء مملكة فلاتشيا، واللي كانت باللغة التركية تسمى الافلاق، لكن حصل انقلاب على ابوه وخسر الحكم. بس بعد سنة واحدة وبمساعدة السلطان مراد الثاني اللي هو ابو السلطان محمد الفاتح قدر انه يرجع للحكم من تاني، ولكن طبعا كانت مساعدة مشروطة. كان اول شرط انه يدفع الجزية للدولة العثمانية ويكون تابع ليها. الشرط الثاني انه يرسل ابنائه الاثنين اللي هو فلاد اللي هو دراكولا واخوه رادو. دراكولا اتربى في البلاط العثماني مع السلطان محمد الفاتح في نفس المكان، وهناك اتعلم اللغة التركية وتعلم القرآن وتعلم الرياضيات وتعلم حاجات كتير جدا. وكان السبب اللي بيتقال ان هم هياخدوهم يعلموهم بعض الاساليب العسكرية والفنيات والمهارات القتالية والكلام ده، لكن طبعا السبب الحقيقي كان ان هم بيخلوا امراء اوروبا وابناء الملوك في البلاط العثماني كرهائن عشان يضمنوا ولاء ابائهم للدولة العثمانية وما ينقلبوش عليها. مدخل القلعة عاملين زي بازار بيبيعوا فيه تقريبا كل الهدايا للسياح، ومعظم الحاجات بتلاقيها على صورة دراكولا اللي هو الملك فلاد. كل حاجة قديمة، حتى البازار معمول على الطراز القديم شوية. البازار تقريبا بيبيعوا فيه كل حاجة، بس أكتر حاجة موجودة الملابس التقليدية. هنا بيبيعوا الأسلحة القديمة واللي كانت مستخدمة في وقت من الأوقات والأسلحة حقيقية. نقطة التحول اللي حصلت لما كان فلاد في ايديرنا قتل ابوه واخوه على ايد امراء ترانسلفانيا، واللي كانت مملكة تانية موجودة ساعتها في رومانيا الحالية. هيلفت نظرك ان القلعة رغم كبر حجمها الا انها ليها مدخل واحد بس، فكان طبعا اي غازي او محتل بيجي بيحتاج ان هو يطلع الطلعة دي، فكان يبقى سهل عليهم ساعتها ان هم مثلا يحرقوها او يحطوا فيها اسلحة او يحطوا اي حاجة تعيق تقدمه وتعيق تقدم الاحصنة والاسلحة اللي معاه، او ان هو بقى يطلع بالشكل دوت. وطبعا ساعتها بيكون سهل جدا على السهام بتاعتهم. ارتفاع القلعة كان دايما ميزه ليها ضد الغزاة، وان الجبال محوطاها من وراها من كل مكان. هنا عاملين زي مجسم بيوضح ليه القلعه كانت صعبه على كل الغزاة. تبدا رحله الصعود لاعلى، يعني انا دلوقتي والطريق ممهد والدنيا تمام، وفعلا الموضوع متعب. فتخيل زمان لما كانوا بيجوا بجيوش وكانوا بيجوا باحصنه وكانوا بيجوا باسلحه ومعدات عشان يدخلوا القلعه دي، ففعلا الموضوع صعب، الموضوع ما كانش سهل. تطلع على السلالم عشان تدخل الباب. هنا عاملين تاريخ انشاء القلعه، ورقه رسميه بامضاء الملك، ادي امضاء الملك محطوط تحت. خلينا نستكشف جوه في ايه تاني. هنا ده لبس الجندي بتاعهم في عصر من العصور، بس الترابيزه اللي كانوا بيستخدموها. طبعا وسيله التدفئه زمان كانت النار. الممرات ضيقه قوي في القلعه دي، حيراني بصراحه. الممر ضيق ضيق، ما تعرفش تعدي فيه لو انت مش عارف، بس لو فرد جسمك ما تعرفش تعدي فيه. فلاد اتقتل ابوه واخوه الكبير اتدفن حي، وبعدها قرر فلاد العوده الى الافلاق لانه كان عايز يسترد حكم والده من تاني، وبمساعده الاتراك قدر يرجع وان هو يعتلي عرشه من تاني. لكن اخوه رادو قرر انه هيفضل في البلاط العثماني. بعد فتره فلاد بقى عنده مملكه قويه جدا، وكان عايز يخليها قويه وكبيره زي الدوله العثمانيه. في الفتره دي في نفس الاثناء كان السلطان محمد الفاتح وصل لعرش السلطنه في الدوله العثمانيه، وكان ما بينهم طبعا عداوه كبيره. من كتر ما كان القتل والتعذيب سهل جدا عند فلاد، كان في عهده القتل ممكن يكون عقوبه لاي حاجه. اللي يسرق بيتقتل، اللي بيغش بيتقتل، اللي بيعمل اي حاجه ممكن يتقتل ويتعذب. لدرجه انه يقال ان في عهده كانوا بيحطوا كؤوس من الذهب في الاماكن العامه يشرب منها الناس، وما كانش حد يقدر ولا يجرؤ ان يسرقها. الممرات معموله ضيقه، ابواب متينه. ده صندوق الكنز بتاع الملك زمان. كل حاجه كانوا عاملينها مصفحه تقريبا، البيبان والشبابيك كل حاجه في القلعه مصفحه. ودي هنا حته من الفيلم بتاع كونت دراكولا. ده هو برام ستوكر الكاتب اللي الف الروايه اللي خدت شهره وضجه عالميه جدا، روايه دراكولا. اكتشفت حاجه في الاوضه دي هوريها لكم. كده الاوضه والحاج ده عشنا. حاج بقول لك ايه، واحنا دلوقتي في نفق تحت الارض في القلعه، كان بيستخدموه زمان للهروب في حاله اي هجوم او حاجه، ان هم يهربوا الملك والحشي المهم في القلعه. مكان حوالي 90 متر تحت الارض، تنزل له باسانسير. طبعا زمان ما كانش فيه اسانسير.
فلاد كان عنده حلم، وهو انه يوحد كل امارات رومانيا تحت مملكه واحده. لما فلاد بقى عنده دوله قويه وجيش قوي، قرر انه ما يدفعش الجزيه للدوله العثمانيه. بعت له السلطان محمد الفاتح انه يدفع الجزيه، وانه يبعت له 500 من امراء المملكه بتاعته علشان ينضموا للجيش العثماني. لكن ساعتها رفض فلاد وقال له ان ده فيه تعدي على الاماره بتاعته، ومن هنا بدأت العداوة اللي ما بينهم تزيد أكتر وأكتر. وصل للسلطان محمد الفاتح وقتها إن فلاد بيتعاون مع ملوك وأمراء أوروبا المعادين للدولة العثمانية، فقرر إنه يبعت له يستدعيه لإسطنبول. ففلاد رفض وقال له إنه ما ينفعش يجي خوفا من هجمات المجاريين من الغرب، وإنه ما يقدرش يسيب المملكة لوحدها. فساعتها قرر السلطان محمد الفاتح إنه يبعت له قائد عثماني، وكان الاتفاق ما بينهم إن القائد ده رايح له يتفاوض معاه في أمور تخص الجزية. القائد ده كان اسمه حمزة باشا، كان رايح معاه 1000 جندي، وكانت المهمة السرية اللي هم رايحين فيها انهم هيأسروا فلاد ويرجعوا بيه على اسطنبول اللي كانت اتفتحت من حوالي 5 أو 6 سنين. بص المدرسة فين وبتاع فين؟ متقدرش تعدي، لازم تنحل. هذه دي كانت غرفة الجلوس. حاسس الناس دي فعلا كان طولهم 150 سم كلهم بصراحه، يعني مش معقول بصراحه كده، يعني كده مش معقول، شيء غير مقبول. الشغاله دي تقريبا لقيتها في كل مكان رحت، ان انت لو رميت فلوس في الميه امنيه بتتحقق لك، يعني انت بتتمنى امنيه ترمي فلوس والامنيه بتتحقق، وناس كتير مصدقه الكلام ده. بص كميه الفلوس قد ايه، ورا 500 تحت اهو. هيرمي اهو فلوس اهو، ارمي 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 ارمي، برافو. Ce se întâmplă? Dacă aia nu cad bani. Dar arunci un ban, Da. Îți pui o dorință și ea se îndeplinește. Aha, da, am înțeles, mersi. Și eu, بالظبط كده زي ما قال، ترمي فلوس وتتمنى امنيه والامنيه تتحقق. تروي دوي، برافو. وزي ما خبر تواطؤ فلاد مع امراء وملوك اوروبا وصل للسلطان محمد الفاتح، خبر ان السلطان محمد الفاتح باعت حمزه باشا عشان يأسر فلاد، وصل لفلاد. فقرر فلاد انه يطلع ساعتها معاه جيش كبير ويواجه جيش حمزه باشا، وتدور ما بينهم المعركه، وينتصر فلاد على جيش حمزه باشا، ويقتل فلاد حمزه باشا وجنوده، وجزء كبير منهم بيأسروا. لكن الاسرى دول ما قعدوش كتير عند فلاد، لانه عذبهم وقتلهم بالخوازيق، وخصص اكبر خازوق فيهم لحمزه باشا. ساعتها محمد الفاتح بيدرك حجم الرجل اللي هو بيواجهه في المعركه دي، فقرر انه بنفسه ياخد جيش كبير ويطلع على اراضي دراكولا، وتدور بينهم حرب طاحنه. ولكن كانت اصعب اللحظات على الجيش العثماني ومحمد الفاتح وقتها هو دخولهم المدينه والمكان اللي اتقتل فيه حمزه باشا ورجالته، وشافوهم وهم على الخوازيق وجثثهم مرميه في كل مكان، والطيور عماله تاكل منهم. فساعتها يقرر السلطان محمد الفاتح هو والجيش بتاعه انهم يباتوا خارج المدينه، وتاني يوم انسحب السلطان هو وجيشه، وساب بس في المنطقه دي رادو اللي هو اخو فلاد اللي كان ولاءه للدوله العثمانيه. فلاد كان بيستخدم سياسه الارض المحروقه، ان هو لما كان يحس ان هو هيخسر اي مكان كان بيحرق المدينه وبيسمم الابار وبيقتل الحيوانات. فطبعا الجيش اللي بيتقدم عليه ما كانش بيلاقي ولا اكل ولا شرب ولا اي شيء يقدر يقعد فيه، فكان بينسحب. ومش كده بس، فلاد كان بيستخدم مهارته في اللغه التركيه ومعرفته باستراتيجيات الاتراك في انه كان بيهاجم بالليل كل الحصون والقلاع اللي ولاها للاتراك. وبعد سنين كتيره من الحروب بيحاصر الاتراك فلاد، وبتنتحر مراته خوفا من ان يتم اسرها، فبيهرب فلاد الى المجر. ولكن ملك المجر خوفا من انه يدخل في صدامات كتيره مع الدوله العثمانيه امر بسجنه. وبعد سنين كتير بيرجع فلاد تاني وبيسترد مملكته، لكن المره دي بيتقتل، وتعددت الاقاويل في موته. يقال ان العثمانيين هم اللي قتلوه، يقال ان حد من رجالته خانه، يقال ان امراء ترانسلفانيا اللي قتلوا ابوه اللي كانت بتدور ما بينه وبينهم الحروب زمان هم اللي قتلوه. ولكن في كل الاحوال المؤرخين اتفقوا عن ان تم فصل رقبته عن جسده وتم ارسالها الى اسطنبول للسلطان محمد الفاتح. وهي دي قصه فلاد دراكولا، واللي استمد منها برام ستوكر روايته اللي اتحولت لاكتر من فيلم.